عندك مصطفى العميق اللي تيصورك. لا لا الحال زكريا خدام عندك. غنكون دابا جاب لي كاع شي تصويره بلاصة في كورجيت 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 بروغري. سير من نتبعك سي. حنا كنقلعوا الكورجيت. الكورجيت انه غني بفيتامين كاع الخضريات الخضرين، انه واحد الحاجة كيعاونوا العضلة. الكورجيت ما فيهش نفع. كاع الخضروات الخضرين راه مزيانين. دي محال. والله الا كاع الخضريات كاع الحاجة الخضراء مزيانه بحال الفوكا واخا هي من الفواكه. هاد الكورجيت خداه كلشي، وهذا الكورجيت بزاف ولاد الحرام ورزازات داروا لنا به الكورجيت، داروا لنا به l'avocat. كتجي به l'avocat واعرة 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 نيت، خصوصا لا كنطري بحال هادي بحال هادي. هاد راه يجي فيها l'avocat مخيرة، النكهة ديال l'avocat ديالي ما تحتاجو. هذاك يوسف ولد الحرام راه خدم في كازا، قال لنا شحال من خطره دار الكورجيت لشي دراري. ايه اه هذاك العميق ما يديرها بحال مضبط. ديرها صوره مع غدا معها صوره. ما بغيتش ندخل المادة ديالي في الميدان. تصبك هذا صورة حميده حميده. براك ما صاحبي شي حاجة نغضب باش نستريحو انا شوية. هاد الزوج تاع تصور علينا تما قوي كاع الله ينال خبايب ما حالفه فيك. هبط اصاحبي خدام يمشي كمال اللي تقول. اش كاين في اوروبا داك تصوري هذاك الكورجيت. والله والله خدامين 7 اورو شحال خدامين؟ هانت الموطور عيطنا ديال الهامره ديالتنا ومشينا لفرنسا بعد واحد 6 سنين ولا 7. الى غير فرنسا باش كتحلم غير في القوة الله.